تقدري تقولي انها يعني تكتل سياسي او كتلة سياسية مكونة من ناس معظمها ما كانش مسيس قبل كده، ما كانش منظم سياسيا قبل كده. وزي حال الثورة يعني 85% من اللي انخرطوا في العمل الثوري في الفترة اللي فاتت ما كانش ليهم اي تاريخ في السياسة او تنظيم او. فاحنا يعني بصينا على الحالة اللي احنا فيها ولقينا ان احنا محتاجين كيانات سياسية، احزاب وغيرها. ولقينا ان احنا يعني، او انا شخصيا دي وجهة نظر انا يعني، جايز بحكم شغلي بما اني يعني شغال فنان وكده، ان مش عايز ابقى عضو في حاجة تنافس على السلطة. عايز ابقى عضو في حاجة تفهمني سياسة، تدعمني سياسيا، اعرف استعملها كمرجع للحوار والمواقف السياسية اللي انا باخدها، بس بدون ما يبقى علينا مهمة ان احنا ننافس وناخد مثلا كرسي في مجلس الشعب او نرشح رئيس جمهورية او محليات او اي حاجة تانية. فابتدينا يعني نجتمع كمجموعة أفراد صغيرة، والمجموعة الحمد لله كل شوية بتكبر بتكبر بتكبر، بقينا بضعة آلاف دلوقتي. بقينا بيتهيألي يعني أكبر. النوادي اتشكلت من الميدان ولا من اتشكلت؟ الميدان كلهم كل الناس اللي موجودة في الجبهة كانوا يعني مشاركين بشكل فعال جدا في الأحداث بتاعة الثورة، سواء كانت بقى اعتصامات أو ناس كانت بتجيب أكل أو ناس كانت بتروح من محافظة لمحافظة. يعني كلنا كنا في الشارع ايام الثوره، وزي ما تقولي كده حسينا بمسؤوليه تجاه البلد، ان احنا كلنا ساهمنا في ان احنا نسقط النظام. بس زي ما انت لسه قايله دلوقتي، مش عايزين حد تاني يجي يبني لنا احنا النظام عشان احنا اسقطناه لاهداف معينه. الاهداف دي واحنا ما لازم اسقطناهوش، بس لازم نفضل فاكرين ان احنا ما اه اه ما, اسقطناهوش. بالظبط. ما هي دي ال البنى اللي احنا بنشرع فيه دلوقتي هو اللي هيؤكد اذا كنا هنسقطه فعلا ولا ما اسقطناهوش. هو فعلا النظام يعني ما سقطش، بس اعتقد ان في نتائج قدامنا يعني بتؤكد ان الشعب يستطيع انتزاع هذا النظام من جذوره. صحيح. طيب رامي، الاهداف العمليه بقى على الارض للجبهه. الجبهة في بداية اجتماعاتها كان لازم تعمل أهداف أساسية تشتغل عليها. احنا ما عندناش يعني ما عندناش برنامج، ولكن عندنا أهداف. الأهداف دي أول حاجة فيها ترسيخ قواعد الديمقراطية، وتاني حاجة لا آه، بس انا استخدمت لفظ عمليه آه، عشان ترسيخ المبادئ الديمقراطيه، ده هدف عمليا بتترجموه ازاي بالشغل على الارض؟ عمليا بنترجمه. احنا اولا لينا وسائل في العمل، اليات العمل بتاعتنا، الضغط الاعلامي والضغط الجماهيري، ان احنا بنحشد الناس لتنفيذ الاهداف اللي احنا شايفين كجبهه انها اهداف كل المصريين يعني يتمنوا ان هم يخدموا البلد عن طريقها. بعناهم طبعا. هنلاقي فيها كمان تدمير البنيه الاساسيه لكل مجتمعات الفساد ايا كانت هي ايه، تحقيق العداله الاجتماعيه على جميع المستويات، الانخراط في الحوارات الوطنيه، ولكن الوطنيه بجد اللي انت كنت لسه بتتكلمي عليها مع دكتور عمرو من شويه، الحوارات الوطنيه الحقيقيه اللي هي ما فيهاش ما بنخشش فيها نلاقي الحزب الوطني او فلول الحزب الوطني زي ما بنقول موجوده قاعده في الحوار الوطني. التاثير في نتائج الانتخابات بشكل نقدر على قد ما نقدر بان احنا نحشد الناس ورا الناس اللي ما وراها ما عندهاش اي قضايا فساد قبل كده، او ما لهاش اي انتماءات للحزب الوطني، او ما نزلتش على قائمه الحزب الوطني في اي محافظه او في اي دايره. كمان من ضمن الحاجات اللي احنا بنشتغل عليها كجبهه تحقيق الاستقرار والامن في مصر. الكلام ده زي ما قلت لك بيبقى ليه كذا كذا حاجه، يعني ليه الاليه بتاعت الضغط الجماهيري واليه التثقيف والوعي، ومن هنا جت المبادره بتاعت الشعب يحمي ثورته. طيب عمليا بقى كلمونا عنها، يعني بتنزلوا للناس فين وازاي، وبتحددوا ازاي المواضيع اللي هتتكلموا معاهم فيها هو في ووسائل حاجات في حاجات الاقناع؟ في حاجات بننزل للناس فيها فعلا، وفي حاجات ساعات بنستعمل الإعلام، منابر الإعلام اللي موجودة أو المنابر البديلة على الإنترنت، معظمها يعني. يعني بيبقى التفاعل من شكل، في أغلب الأحيان بتبقى مبادرات أو حملات ليها دعوة بقضايا
في المجتمع دلوقتي، قضايا كلها ليها دعوه بالسياسه، زي مثلا حمله تطهير الفساد مثلا. عندنا حمله شغالين عليها باستمرار ليها دعوه بالفساد المهني بتاع كل المسؤولين، سواء كانوا بقى في الاجهزه الرقابيه او كانوا في اجهزه الدوله المختلفه يعني. وعندنا حملات اخرى ليها دعوه بالانتخابات، عندنا مبادرات زي الشعب يحمي ثورته. إن اهم حاجه عندنا كانت ان احنا نعمل وفاق ما بين القوى الثوريه اللي في جميع المحافظات على مبادئ اساسيه الثوره قامت علشانها، وان احنا ازاي نفعل مجهوداتنا سواء في محافظه دي او في المحافظه دي، ان كلنا نخدم بعض في الاهداف دي. ازاي نوصل بالصعيد، وازاي نوصل بوجه بحري، وازاي نوصل بالمدن الكبيره زي القاهره واسكندريه، ازاي نوصل كل دول مع بعض في فاعليه مثلا زي فاعليه 8 يوليو. ده بيتطلب ان احنا نروح ونقعد ونتكلم معاهم، وهم بعد كده يجوا ويقعدوا ويتكلموا معانا ونرجع لهم تاني، وهكذا نخلق نوع من الكباري ما بيننا وما بين المناطق المختلفة، علشان نوحد الحوار السياسي، علشان ما يبقاش في 60 رأي بيقولوا نفس الرأي وبيعيدوا مجهودهم وهم في الآخر بيقولوا نفس الحاجة، عشان ما نضيعش مجهودنا يعني، علشان نعرف نركز ازاي فعلا كلنا نبقى ايد واحدة في الحاجات اللي احنا متفقين عليها. في حاجات مش هنتفق عليها ماشي، الحاجات دي كل واحد ممكن يشتغل فيها لوحده، انما في اساسيات لازم اولا نبقى احنا عارفين ايه مشاكل الصعيد، لازم نبقى عارفين ايه رؤيتهم، ايه يعني الفترة اللي جاية دي هم عايزين ايه اللي يحصل هيستفيدوا منه، وعايزين ايه يتخلصوا منه. المعلومات دي عندهم هم مش عندنا احنا. صحيح. فبالتالي لازم يحصل حوار ما بيننا وما بين بعض، ونبتدي نأسس اطر ان احنا نشتغل على تحقيق هذه الاهداف، علشان احنا البلد بتاعتنا كلنا. طبعا.